السلام عليكم. نتكلم اليوم عن علاقة السمنة بانقطاع النفس أثناء النوم، أو اللي يسموه الشخير، أو المسمى الطبي حقه obstructive sleep apnea، اللي هو انقطاع النفس أثناء النوم. هذا طبعا يصير لناس كثير، يترجم عند العامة بالشخير، أو يقول له والله شفتك كنت نايم قاعد شاخر، أو إنك قاعد ينقطع نسمك كنت نايم، أو إنك والله منزعج في النوم. يلاحظ غالبا يعني شخص آخر يلاحظ على الشخص هذا إنه ما ينام مرتاح. بعض الناس يفسرها إنه يقول لك والله ما أقدر أنام على مخدة واحدة، لازم أحط مخدتين أو ثلاث عشان ما ينقطع نفسي أثناء النوم. في لها أسباب كثيرة، من أكثر المسببات لها اللي يخص تخصصي أنا اللي هو السمنة. الناس اللي كتلة جسمهم عالية 30 أو حتى 35 وعندهم مرض سمنة، بالذات لما تتركز السمنة المتوسطة على منطقة الرقبة، لما ينام يصير في انخناق نومي. الشحوم هذه تضغط على المجرى التنفسي فيصير له انخناق نومي، فينقطع الأكسجين مؤقتا تقريبا وتروية الدم للدماغ، فيصير لها مشكلة. فهذه عبارة عن مشكلة مرضية وليست مشكلة عرضية. فهذه يتم تحويل الحالات لنا في جراحة السمنة حتى نعالج هذه المشكلة. المهم أن المريض لازم ينحف وزنه، لازم ينزل وزنه، سواء بالرياضة أو بالدايت، أو الناس اللي عندهم انخناق سمنة أو انخناق نفسي عالي، أنا ذاك لازم نتدخل جراحيا لهم فقط حتى يناموا نوم مرتاح أثناء الليل. طبعا اللي يقول لك والله انا قمت، عاده كيف يعرف المريض انه عنده مشكله؟ انه احيانا يتعب خلال اليوم لانه ما نام كويس طوال الليل. فهذه احد المسببات من مشاكل السمنه، تسبب انخناق نفسي وانقطاع النفس اثناء النوم. فهذه يجب ان تعالج علاج بحيث انه ينزل وزنه. اول ما ينزل وزنه ويخسر وزن، سبحان الله يبدا يخف عنده انخناق التنفس ويصير نومه مرتاح ويلاحظ الفرق في بقية اليوم. يعطيكم العافية.